وسهلا بيكم. النهاردة هقدم لكم فكرة مهمة، مش بس عشان مناد، دي مهمة ل60% من الايردروبات. يعني لما تسمع الكلمتين دول ان شاء الله هتبقى، حتى لو مبتدئ، هيبقى ادائك زي حد محترف وعارف هو بيعمل ايه. الفكرة كلها في الخناقة اللي بتحصل ما بين المحافظ والمتصفحات. يعني مثلا انت بتيجي بتربط المحفظة مش بتطلع، ودي بتبقى مش مشكلة المشروع. يعني انت ممكن هنا تفكر ان المشروع صعب، بس هو حرفيا ممكن يبقى مفيش اسهل منه. مثلا مناد سهل قوي، بس انت وقفت في محطة، مثلا معرفتش تربط المحفظة او معرفتش تعمل توقيع بسبب مشكلة تقنية في النص، مش بسبب المشروع. فانا هتكلم عن المشكلة دي، وكمان عن بوينت تانية مهمة هقولها بعدين. انه احيانا بتحصل خناقة تقنية بين المحافظ والمتصفحات، وخصوصا لو بتستعمل فون بتبقى الخناقة اكتر. يعني بتدوس الزرار، الاستجابة مفيش. الحل انه نغير المتصفح، يعني نجرب متصفح تاني او ماركة تانية من المحافظ. يعني نغير المحفظة او نغير المتصفح، بس من غير ما يتغير العنوان. دي هي البوينت. عشان انت لو مركز مع العنوان ممكن تشتغل بمحفظة عنوانها مثلا 0x BD أو 0x11. بعدين لما تزهق من المحفظة دي، مثلا تربط فانتوم أو تربط OKX وهي عنوانها حاجة تانية، مثلا 0.32. فيعني هيبقى شغلك متشتت، مثلا عامل 100 معاملة بالعنوان الأول و100 معاملة بالعنوان التاني. فمثلا لو طلع من المعايير بتاع التأهل انه تبقى عامل على الاقل 150 معاملة، انت ممكن ما تتأهل. ده اصلا لو ما تحسبتش سايبل بسبب استعمال حسابين على نفس المشروع بنفس الاي بي ونفس اللوكيشن ونفس كل حاجة. وكمان البوينت الاهم من كل ده، انه لو انت شغال على مشاريع من قبل وعندك كذا محفظة، يعني كذا عنوان، فمحفظتك ممكن تتأهل لإيردروب سابق. لما تستلم الإيردروب ده، هيبقى العنوان ده اللي استلمت عليه الإيردروب أقوى. فطبعا الأفضل إنك تستعمل نفس العنوان ده وتقويه أكتر وأكتر، لأنه زي ما قلنا مرارا، في إيردروبات بتيجي فجأة وبتوزع للمحافظ القوية. طيب بعد كل الرغي ده، احنا ازاي نعمل ازاي نغير المتصفح ونغير حتى المحفظة بس من غير ما نغير العنوان؟ الطريقة هي انه بنجيب ال 12 كلمة او المفتاح الخاص بتاع العنوان اللي هتستعمله، وبتعمله في المحفظة الجديدة. يعني لما المحفظة الجديدة، أو حتى لو عندك اوريدي محفظة بيتجت أو فانتوم أو بس بعناوين تانية، بتعمل اد والت، يعني إضافة محفظة، ومش بتعمل نيو، بتعمل import أو يعني استرداد محفظة. بتقوله أنا اوريدي عندي محفظة، وخلي ال 12 كلمة أو المفتاح لما بتطلع معاك بيطلع نفس العنوان. لو ظبطت النقطة دي خلاص، يعني هتركز مع العنوان اللي انت هتشتغل به مناد، عشان ما نبقاش متشتتين. حتى لو عندك جهاز واحد، مثلا عندك هاتف، بس في كل متصفح وكل ماركة محفظة عندك بيكون عنوان مختلف. فانت لازم تركز انهي عنوان في دول كلهم هتشتغل بيه مناد. لما تلاقي العنوان اللي خلاص هتختاره، خد ال 12 كلمة او المفتاح الخاص بتاعته. والافضل يعني انه تعمل المفتاح ده في كل ماركات المحافظ اللي عندك. يعني بيتجت يبقى فيها العنوان ده، واوكي اكس يبقى فيها برضو، ميتا ماسك يبقى فيها العنوان ده، فانتوم كمان لازم تدخله في فانتوم، لانه اصلا فانتوم عامل شراكات مع مناد. المهم لازم تدخله في فانتوم، حتى لو هو في الاصل مش فانتوم. لما
تدخله في فانتوم هتبقى خلاص شغال مناد بفانتوم، يعني ممكن يبقى عليها حصة زيادة او حاجة بما انهم شغالين مع بعض. يعني بعد كده لما تبقى جاهز وعندك نفس العنوان على جميع المحافظ بتبدأ شغل مناد، اللي هو في الاغلب ادخل اربط المحفظة وقع على المعاملة، خلاص بتكون خلصت. المشكلة يعني الصغيرة في مناد انه الايكو سيستم كبير، يعني في مواقع كتير عاوزين نعملهم، وبرضو في منتات كتيرة، واصلا احنا كمان ممكن نعمل منتات وده برضو لازم نعمله اصلا. يعني هنزل من الشرح او من الايكو سيستم في حاجات او في مواقع احنا لازم نعمل بنت ويتعمل لنا بنت، وإن شاء الله هنعملهم مع بعض ونعمل منتات لبعضينا. فهم كتير. أنا دلوقتي هعمل معاكم مثلا شوية مواقع دول. أول موقع المنصة كينتسو دي كنا خدنا فيها البيتا عشان نبقى ايرلي، فإحنا عندنا الأكسس دلوقتي. فهندخل هنعمل ستيك لأي مقدار من مناد، حتى لو قليل. طبعا لما تفهم خطة الطريق تستوعب يعني قد ايه متطلبات او في يعني مهام كتيرة. فبلاش نضيع عملات التسنت كتير على ال NFTs او على المنتات. الافضل من كده انه خلاص نظبط الهوم وورك بتاعنا ونحاول نعمل معاملة ولو واحد على الاقل في كل المواقع اللي تابعة لمناد. فبالنسبة لكينتسو احنا هنعمل ستيك مثلا 0.05 كافي جدا، وهنوقع وخلاص المعاملة تمت بنجاح. يعني المشروع ذات نفسه مش صعب، بس مثلا لو دوست ستيك وما طلعتش المحفظة انت بتجرب مثلا في غيرها، اما في متصفح ميسيس ده بصراحة مش بلاقي فيه مشاكل كتير، بس البعض قالوا بيبقى بطيء وكده. فلو مثلا ما فيهوش شغل بيريحك اعمل المتصفحات بتاع المحافظ بتمشي افضل. يعني بتفتح متصفح بتجد لو مش هترخم عليها كتير هي بصراحة بتشتغل معايا. يعني انا لما بزهق من ميسس بعمل بتجد بتمشي. يعني لما لو سبتها مرتاحة مدة محترمة لما تيجي تعمل منها معاملة بتشتغل بصراحة بكفاءة، يعني بتشتغل حلوة. لو ما اشتغلتش معاك برضو شوف متصفح اوكي اكس، بتجرب متصفح اوكي اكس بتشتغل معاك على طول. لو معاك بي سي برضو لازم المحفظة تبقى بنفس العنوان. دي خلاص نقطة اتفقنا عليها والمفروض نبقى مخلصينها. فلو هتستعمل لاب تقريبا 80% افضل، يعني اغلب المعاملات خلاص بتمشي. لو هتستعمل فون بيبقى فيه خناقة اكبر او مشاكل اكبر، فبتلف حوالين المتصفحات والمحافظ حتى تلاقي افضل وضع بالنسبة لك، واللي اول ما بتدوس مش بيبقى فيه مشاكل كتير. اول مواقع نزلتهم في القناة وسهلين قوي زي ما انتم شايفين دلوقتي. بعد ما نزلت الفيديو هو بصراحة فيديو اساسي وما كنتش هقدر انزل كل المهام والمواقع حتى اوصل المعلومة دي، عشان اغلب شغل الكريبتو بصراحة سهل. مشكلته كلها في الربط او المشاكل التقنية دي. يعني اسئلة الناس بتلاقي بيسألوا في الاغلب عن الحاجات دي، اما لو عرف يربط والمحفظة طلعت خلاص بيعمل المعاملة في ثانية. وانا ان شاء الله هبقى انزل باقي المواقع او المهام متصنفين، يعني بتوع المعاملات بتوع ال NFTs بتوع عملات الميم وهكذا ان شاء الله.